لا عايفني اموت ولا مداويني. شنو هذا اللغز؟ ما تحبني بس تغار. الله. ما رايدني بس تخاف تنطيني. اتمنى ذلك بالحكي والقاك ناقع بالبكي، واقعد قبالك مبتسم تمسح دموعك واضحك، وكلهم دروا بينا البشر عود انت بد ما حاكي، بس هي هاي المشكلة مفضوح وجهها لتوة القابات. الله. انا احب اسمع شغلات موظفة ما سامعها. المشهد الشعري لازم يكون اول شيء الاحترام. مقاييسك انت شنو؟ الله من نقعد سوا، تذكر قبل من كنا نترك مسافة من الخجل واصعب فعل، اذكر كنت لمن عليك الدنة. الله.